الضحية. مساء الخير خويا، معليش دقيقة، راك مع ماماك، راك مع ماماك. كان رجلا طيبا قبل أن تناديه ياسمين. دار c'est bon، ما تنوضش، ما حبيتش تنوض لك، mais ما حبيتش تنوض. bon بينا تاعك تاع la carte. قولبت. شو راه يدير ال contact؟ اطلع خويا اطلع. انا نبالي مع ماما كده حشمت، انا نصبح وانا نسي نكونتاكتي دارنا. ركب. باغي تبدا تليفوني حصل. اسمح لي، على بالي بلي بالك راك مشغول رايح بلاصه، je sais pas. يستاهل. منين؟ جاغما. منين جاي هادو؟ ولاية ميلة. اسمك؟ اسامه، انسى نسرين. عجبه الحال مسكين. واسمك؟ سلام. enchantée، انا نسرين. جاو خاوتها باصة. شنو اختي؟ اصبر اصبر، واش كدير معاهم؟ شكون انت؟ جاو خاوتها باصة. شنو اختي؟ اصبر اصبر، واش كدير معاهم؟ شكون اش دير معاك العيد؟ واش كدير معاهم؟ والله يا خويا ما كاينه حاجه قبيله. جيبها جيبها جيبها، اصبر اصبر اصبر. سامحني دوك. شكون انت؟ ما نعرف. شكون هذا؟ يا خويا. اصبر يا اخو. قسما بالله ما نعرفها، جيت جايز دوكا قالت لي الطوموبيل ما حبست نوض. trois jours معاهم. jour هذا وين وصلت انايا. trois jours يهرب من الدار. لا اله الا انت سبحانك. واش كدير معاهم؟ نحي يدك. يا خويا اقسم بالله ما شوف، اصبر اصبر، قد نعرفه. شكون هذا؟ شكون انت؟ هضر معاك، شكون انت؟ هضر معاك، شكون انت؟ يا خويا يعني هاني جاي من الصالون تاع tourisme، انا حاط صوالحي، قالت لي طاحت لي en panne، c'est tout. كنت في la boîte سدت لي الطوموبيل ودراهم. قسما بالله العلي العظيم كاينه حاجه فوق ربي، والله العلي العظيم هذا وين. مين لقيناك؟ مين لقيناك دوكا؟ مين لقيناك؟ هضر معايا، قول لي مين لقيناك؟ يا خويا قسما بالله هات يدك وراس حبيبي وراس الحاجه الغاليه العزيزه في الدنيا ما نعرفها، هذا وين جيت جايز قالت لي طوموبيل ما حبستش تنوض لي، شوف لي واش كاين هذا ما réparateur تاعو. مانيش réparateur. طوموبيل جديده ما توشينيش. شكون هدايا؟ والله ما نعرفها يا اخي العزيز قسما بالله. ديتها la foire. يا خويا العزيز والله انا ما سكنش هنا وراني مديبلاسي، مش وين نسبري. جاي عند اختي تهرب trois jours يهرب من الدار. احكي لي واش كاين، احكي لي. قال لي نتلاقاو. أه؟ قلت له oui، قال لي نتلاقاو هنايا في اسمع، هربتي من الدار ديتينا الطوموبيل، انا جا باش تلاقي بها. نهضر معاك، شكون هذا؟ شكون؟ وسام. اسامه. وسام. اسامه، قول لي ما وصلنيش اسامه، قول لي ما وصلنيش اسامه، نهضر معاك. اسامه. احكي لي واش كاين. يا خويا ما كان والو، اقسم بالله ما كان، والله ما كي لقينا قاعد ناخذنا. والله ما نعرفها. قلت لك راك champion، راك واقف على رجلك. معليش تقدر تخليني نهضر معاه؟ اهضر معاه. اسمع واش هو يدير هذا هذا؟ عقون ما يهضر ما يسمع هذا. يهدر لي. هذا عقون تتحرش بيا انت. لقينا قاعد مع الطوموبيل ديالي، هربت لي ديك الطوموبيل. اسمع ما تعرفهاش تركب معاها. لا قل. اصبر اصبر، ما تعرفهاش تركب معاها وتعرف اسمك. c'est bon خو، c'est bon، نفتحوا ليه ليه وروح هذا ما علاش. اسمح لي والله. افتح طوموبيل، افتح طوموبيل. لا تفتح. يا خويا افتح طوموبيل. استنى ما نطلعش. حاجه مليحه نديرو خلعه، normalement حسام بلال هذا العقول. خويا تهلا في روحك تهلا وصحة فينا ربي رمضانك. ان شاء الله خاوتي. هكذا. عيشوا. يبقى على خير. هيا تهلاو ان شاء الله. صحة رمضانكم، تدخل عليكم الصحة والهنا ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. التتويغه تاعك عباك في elle m'a perturbé تاع نيشان. 100,000 كون يضحك واحد تخسر كلش 100,000. ايه معايا قال لك كان شحال فرنسي شحال امريكاني وشحال جزائري. قال لك شحال فرنسي جازها فرنسا خرج يده ما صرا له والو، وشحال امريكاني زاد جازها امريكا خرج يده ما صرا له والو، وشحال جزائري خرج يده راحت له الساعه ما لقاهاش. شديتني هذا الوقت كامل. شكرا يعطيك الصحة، مبروك عليك، راك ربحت معنا 200,000 يعطيك الصحة. هكذا. واحد عنابي دخل القهوه، عطى له قهوه ما عطاش مقرب، قال له نخلطها بكره عيناه. ما ضحكاتكش. ما زنيش كامل. شكرا يعطيك الصحة. بارك الله فيك. merci beaucoup، راك ربحت معنا 4000 دينار، مازال لك واحد برك وتربح معنا 6000 دينار. قال لك واحد الخطرة واحد الزوج كانوا يتضاربوا وواحد غلب الاخر راح سبيطار. واحد قال لك دخل للقهوة، عطاه قهوة ما عطاهش مقرب، قال له نخلطها بكره عينها ولا باش. عادي. واش كاع تضحكش ما عنديش 200,000. الله غير خسرك. علاش بصح يا خو؟ باش ندير 200,000 ضحك. علاش؟ تسمى دوك شنو تسمى؟ صح دوكا نقلبوا les rôles. OK هو يحكي لك حكاية، انت تحكي له حكاية، كون ما يضحكش هو راح تربح معنا انت 6000 دينار. 6000؟ مليح هادي هكذا. ان شاء الله. سامحني برك دقيقة، سامحني دقيقة راني جاي. شدو. راني جاي. شد معلم. باليش سمح لي انا. راحت لي والله جات لي reprise حقها. والله ما انايا. هو يحكي لك دوكا حكاية، يحكي لك حكاية، كون ما تضحكش انت. ما نضحكش انا دوك الزبط لو جاي. كون ما تضحكش يربح هو 6000 دينار، كون تضحك راح يخسر كلش. ما نبليك مش راح نضحك راه. قال لك واحد كان يدير، كان يجري وتلاقى مع صحابو، كانوا قاعدين هكذايا، صحابو خلوه شافوه يجري، قالوا له واش موسى راك مع ال footing؟ قال لهم لا راني وحدي. ها ما ضحكتكش. قال لك طلع واحد السيد طلع مشى شوية، قال له وليدو قال له انا عيان عييت. اي هذه من مبروك عليك الاخ، راك ربحت معنا 6000 دينار. بيبي شكرا يعطيك الصحة. هنا 6000. هنايا راك هذه مغلوقه خير هاك. لا باس شكرا. مبروك عليك الاخ يعطيك الصحة. شكرا حبيبي. يا بارك عليك وعقبال الحجة ان شاء الله. ما نضحكش يا خو. مبروك عليك خويا، راك ربحت معنا 6000 دينار. خويا هاك بارك الله فيك الله يحفظك. وتفضل. ها والله راني مشغول. وشنو؟ كيفاش؟ لا روح صوتي ماشي قدامهم هم. كيف تقاسموا؟ ماشي. ها؟ والله شحال؟ فيها 600,000 عطيني حاجة. شحال حاجة؟ والله غنشوف. لا ما انا نمشيو. بصح انا اللي ربح. معليش تربح. لا بريس لي نتايا. ايه خلاص. ايه كيف؟ زعما ما تعرفنيش. وانا علاش كيما بروميت لك. الله ها؟ صح مزيان ما ضحكت. لا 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 ماشي. تضحكش انا تضحك. 600,000. والله غير ما كنت على بالي. اصبر واش كاين؟ اصبر يا اخو صاحبي هذا ماشي. شوف نعطيك 20,000. والله ما تفهمني شو والله ما نكاد. تسمى انت سكارة دوك هكذايا. لا لا طلع لي في النهار انت يا سكارة. خلي نهاي نقطعهم انت يا سكارة. ما فيهاش راهم déjà. ها؟ كاينوا 100. 100. لا لا 100 100 100,000. اشتروا 200. لا بلا 200. لا مازال. انا حبيت نربحك صح. ما كنتش حاب تربحني، كنت حاب تديهم. لا لا انت كنت حاب تديهم. والله ما كنت حاب تربحني. والله كنت حاب تربحني وكان قلت لي روح. انا والله جاتني مثل والله قلت لك. ركت في كاميرا. اسود 366 مليون. اربح ما تزعلش. ما تزعلش يا سيدي، ما تزعلش يا سيدي. هاي وش حاج الله يسلمك مبلغ 10,000 دينار. مبروك عليك الحاجة. الله يسلمك. نفوتوا فيك. قول لي كلمة للمشاهدين، قول لهم صحة رمضان. صحة رمضان، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. دعوه الجزائر ان شاء الله. لا دعوه الله يحفظها ويسترها، الله يحفظكم انتم، طول عمركم ان شاء الله. الحاج. نعم. كلمة للمشاهد. المشاهد الجزائري يحشق في هذه الحصص هذه تاع التاكسي الممدوح. والله يحفظكم ان شاء الله، والله يدوم هذا الخير على الامة الجزائرية، وراه يشافينا الرئيس تاعنا ويعمر بلادنا بولادنا ان شاء الله، ويرفع علينا هذا المحن وهذا الزلازل ان شاء الله، ونشوف كل عام وحنا بخير وصحة رمضانكم. كل الشعب الجزائري، كل فرد جزائري في الجزائر، صحة رمضانكم. بارك الله فيك. نسلموا لك المبلغ. بسم الله. هذا واحد، هذه زوج، هذه ثلاثة، بارك الله فيك. هذه أربعة، هذه خمسة، هذه ستة، بارك الله فيك. هذه سبعة، هذه ثمانية، هذه تسعة، بارك الله فيك. هذه 10. ربي يقول جزاكم الله خير وربي يرزقكم من حيث لا تحتسبون يا رب. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة خير وربي يرزقكم من حيث لا تحتسبون يا رب. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. شكرا. الله يستركم.